ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ النهارده جينا بحلقه جديده في ماينكرافت. وتسالوني ايه اللي ورا ده بيت كنت بنيه وكنت بصور ساعتها، لكن التليفون اتطفى والفيديو اتمسح ساعتها. بس اعمل ايه بس يا شباب، والله يعني حاجه يعني رخمه الصراحه اوي. يا يا ربنا. المهم يا شباب، اعملوا لايك واشتراك وفعلوا الجرس على الكل، ويلا نبدأ الفيديو. تعالوا يا شباب نوريكم بتاع ده البيت. سهل يعني، مش مهم، سيبكم من الرسايل. المهم ندخل هنا واديها. المهم جينا يا شباب، هنا السلم وهنا السلم طبعا، كله من غير كرياتيف. يعني ايه ده؟ استنى من هنا. ماشي ماشي. بص، هو انا استخدمت شوية حاجات كده وانا ببني كده، فاهميني؟ عشان انا كنت كرياتيف ببني الحاجات اللي انا كنت عايزها، بس هي حاجات اصلا اهو على طول، يعني مش يعني اهو يا شباب. وده البيت، صندوقين هنا وصندوقين هنا. نفتح الصندوق ده نلاقي حاجاتنا فيه. تمام. ايه ده؟ ايه اللي جاب ده؟ انا مش عايز بالكمية دي. ايه ده اللي جاب ده يا شباب؟ ايه ده؟ ايه اللي جابه؟ تلاقيه انا عشان كنت ببني نسيت ان معايا بتاع ده اللي هو كرافتنج. والله يا شباب، هو انا اللي باني، والله انا اللي باني من غير كرياتيف كمان. بس في حته كده انا بانت كرياتيف. هو اصلا ساعتها كانت يعني مش طولت، لا طولت الدرجات، يعني طولت كتير اوي عشان اعمله. المهم يا شباب، المهم يا شباب، يعني هنكمل حياتنا كده وناخد ايه، ناخد. تعال. استنى، احنا لو عملنا كده وعملنا كده هناخد اللحم. طبعا انا مش عايز بالكمية دي. كرافتنج تيبل ماشي، هنخلصهم على ما اقدم. هحاول اني اعملها، بس مش مهم. يلا نكمل، بس مهم. يلا. نايس. حلو. هناخد البيك اكس ونحط هنا البتاع، نحط كل حاجاتنا هنا وناخد البيك اكس والسيف بالمرة عشان لو طلع علينا وحش. سوينا بس يا جدعان كده. ايوه رجعنا يا شباب. نكون حريصين عشان اصلا يا نهار احوس، ده انا كنت حتة واحدة دلوقتي. ايه ده؟ استنى. خد يلا، خد. ايه صلى على النبي. يا دي حتة تافهة. المهم طيب نجمع كده حبة هنا. يلا نجمع بقى لغاية بتاع ده. نجيب حبة حلوين كده. يلا نجمع على السريع، يعني على السريع كده. بيو اعملوا لايك واشتراك كده، يعني مش هتخسروا حاجة والله. اللايك مش بيكهرب والله. مش مهم. يلا جمع. يا ابني اخلص يا ابني. 23 كفاية. ايوه. طب ثواني كده يا شباب، بصوا احنا عايزين فحم، نعمل ايه؟ معرفش.
ما اعرفش بقى. نعمل ايه نعمل ايه حمزة؟ نروح الكافي البتاع اللي هناك ده. يلا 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 يلا. استنى يا شباب. ايوه خلينا هنا. تمام. نروح. لا مش عايز ده. حيث اللي فيه بقى وحاجات كده. ايه ده يا شباب؟ ايه ده؟ واو الحلاوة دي. يا لهوي، يا نهار ازرق، ايه الجمال ده؟ كمان 64. هو في حد هنا؟ ايه ده؟ واو ايه ده؟ ايه ده بقى كمان؟ واو ايه ده سجن يا شباب. لو حد يعرف ايه ده يعني قولولي يا جدعان. انا افتكرت. لا ما افتكرتش. ايه ده حبل؟ ايه ده؟ استنى المهم يا شباب نكمل. بس بتاع ده يعني ايه ده؟ ايه اللي جابه ده هنا ده؟ مش عارف يا شباب والله. يعني فكروا كده معايا. ايه ده؟ بصوا سريع. طب والله ننزل هنا. يلا انا خايف بس اضيع المكان بتاعي. الاقي كده نسيت اعمل البتاع ده. نرجع بس يا شباب كده ثانية. يلا ان احنا نقابله نكسحه. انا ما بشوفش قدام. مش بالله بس كده. نايس. كل واشبع. تضل. بص يا شباب انا مكسحه. ايه ده؟ انا ما بشوفش قدام. اطلع بسرعة. بص يا شباب انا بتاع ده. اوبا اجري يا مجدي بسرعة. او ايه ده يا شباب؟ ايه ده كده؟ قولي ايه ده؟ بس يا شباب البتاع قرب يخلص اصلا. ايه بقى؟ يلا ننام. يلا بس ننام. الصباح رباح. يلا let's go. نعمل معرفش الخشبة هنا صح؟ يلا احطها هنا ونعمل كده ونعمل كده. يلا بسرعة عايز اكل يا جدعان. في حاجة هنا صح؟ وواحدة كمان معلش. يلا بسرعة. يا الله. طب ايه ده ما عندنا. يلا بسرعة. بس انا جبت بس الشمع ده من الكرياتيف بس يا شباب والله معلش يا شباب عشان بس اهو. اي استنوا بقى يا شباب نعمل مش محتاجينه ولا ده محتاجينه ولا ده كمان. لا محتاجينه ده ممكن او لا. بصوا يا شباب هنعمل كده ونروح هنا معايا اللي هي معانا. اوكي نروح هنا بقى. نروح هنا ايه ده ثواني. فين
هاي شباب ثواني. ماشي بس فين اهو الحمد لله. ايوه بس كده نعمل كده ونحط ده هنا وبس كده ونروح عايزين ننزل. ايوه ناكل بس الاول. يلا عايزين بس نهيل بس كده. يلا بسرعة بسرعة بسرعة. عايز انزل. يلا ننزل. يلا يلا هذه المرة. يلا يا شباب يلا. واو يلا بس يا شباب ننزل الكهف بتاعنا. يلا يلا نحط بقى هنا الشمع. انا نازل عشان كده. ماشي ماشي شكرا شكرا يا محترمين. شكرا ثانك يو فيري ماتش. ثانك يو فيري ماتش. ثانك يو. يلا يلا فرخة دي كمان. تعال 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 تعال. بقول لك يا فرخة فين الكهف؟ طب خدي عشان تمشي وتسيبيني وانا بكلمك. يلا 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 يلا. والله بحسب في اسم هنا بس ماشي مش مهم. التليفون بدأ يعلق. التليفون بدأ يعلق. معلش يا شباب بس التليفون ساخن للغاية. المهم بس نمشي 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 نمشي. ناكل تفاح يا ناكل يا. يلا شباب يلا نكمل. مش مهم ولا يهمنا اي حاجة. ايه ده مش مهم. نخش هنا وهنا. برضو بصوا يا شباب نعمل كده يعني نعمل كده. يب يلا يا شباب ان شاء الله لاقي. لا البتاع ده. يلا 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 شباب. يلا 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 حظ نحس. طب والله العظيم حظ نحس. يلا شباب نطلع بس كده. يلا ايه ده كده احتمال نلاقي حاجة. بس كده بس يلا ناخده مش هستخدمه في حاجة بس قشطة. اي حاجة يلا اي حاجة جديدة اللي هي كل يوم اصلا بس ماشي. بس نقدر نقول ان كده اسمه ايه ده. وكده نقول نقدر نقول دلوقتي ان كده احنا وصلنا لنهاية المقطع. متنسوش اللايك والاشتراك واتمنى ان الفيديو يكون عجبكم قوي. وقولوا لي لو في حاجات هي مش عاجباكم فيا او حاجه اي حاجه. انا انتوا حبايبي اللي مشتركين 6 مشتركين حلوين. المهم يا شباب بيت فين اهو. المهم يا شباب سيليتور. يلا سلام سيليتور يا شباب.